بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده انا هعمل لكم الفول المدمس في البيت. مش هيسود منك ابدا، هيفضل احمر لحد اخر حبايه، بس تمشي على اللي انا قلت لك عليه. انا دلوقتي هاخد الفول واغسله. هو الفول هحط الفول وفص ثوم وليمونه وقطايه وحبه خل، معلقه خل، والعدس الاصفر. ماشي حبايبي. وده حبة حمص عندي انا هعملهم لكم برضو، حمص الشام هيبقى في منتهى الجمال ان شاء الله. يلا نكمل نعمل. هاخد هنا الفول. بسم الله الرحمن الرحيم. انا ما بكترش فول عشان ايه؟ يبقى اول باول. ماشي. والمقدار ده بحط عليه دول حبة عدس برضه باقيين عندي، يجي نص كوباية برضه حطيتهم وهشطفه وهوريكم انا هكمله ازاي. انا غسلت الفول والعدس ودلوقتي هحط ايه؟ هحط القوطة عليه، القطاية اللي انا مخرطاها، وهحط فص الثوم. الثوم ده انا مفرزاه في الفريزر برضه. وادي الليمون، ومعلقه خل، ما يخليهوش يسود. ماشي. واول ما يغلي هحطه على السخان على طول. وده الحمص انا نقعته علشان ان شاء الله اعمله معاكم برضو واوريكم هعمله ازاي. اهي يا بنات، اهي غليت على البوتاجاز اهي. دي الفوله البلدي، ما تجيبوش الا الفوله البلدي الحلوه. شايفين بيضه وحلوه وجميله ازاي؟ شايفين اهي غليت على البوتاجاز. هحطها على السخان. طبعا انتوا عارفين السخان بتاع تدميس الفول، بروح حطاه عليه واسيبه بقى مع نفسي، يفضل بقى يوم طول النهار. مثلا بياخد 5-6 ساعات على السخان عقبال ما بيستوي. اهو يا حبيبي بصوا، انا طبعا مسخنه السخان من قبلها. ماشي اهو، شايفين اهو بيتحرك ازاي، بيغلي ازاي، عشان انا مسخنه السخان. شايفين اهو بيغلي، يفضل بقى كده مع نفسه لما يستوي. طبعا كل 2 كده 3 افتح عليه. لو هو عايز يتزود شويه ميه انا ما بزودوش ميه ساقعه. لو انت حطيتي عليه ميه ساقعه هيسود. لكن انت تعملي ايه؟ حبه ميه مغليه من الكاتل على طول، وتروحي مزوده، وما تزوديش كتير برضو، يعني على قد ما انت شايفه ان هو عايز ميه، بس مفيش اكتر من كده. بصوا يا حبايبي، بص الفول بسم الله ما شاء الله عليه ازاي، شايفين بيغلي وعامل ازاي؟ شايفين اصفر وجميل وزي الفل ازاي؟ شايفين. هو دلوقتي كده بقى له يجي ساعه. لما يخش في مرحله تانية ان شاء الله هوريه لكم برضو. يلا حبايبي بسم الله ما شاء الله، شايفين الفول استوى احمر وجميل ازاي؟ شايفين ما شاء الله عليه. انا هغرف لكم منه دلوقتي اهو عشان تشوفوه عامل ازاي. شايفين شايفين عامل ازاي؟ مستوي خالص، مهري ازاي من السوا. شايفين ولونه، شايفين لونه حلو ازاي وتقيل وجميل. شايفين شايفين بسم الله ما شاء الله عليه عامل ازاي. ده اول ما يبرد تروحي عامله جايبه اكياس وعلى قد اكلتك تروحي حاطه في الاكياس وتحطيه في الفريزر، يفضل احمر معاكي لحد اخر حبايه. اهم حاجه انا بعمل كده، انا عن نفسي انا وبناتي بعمل كده. بنروح عاملين الفول يستوي، ندفع عليه يبرد، نروح مكيسينه. عندي بنتي من بناتي بتروح ضرباه بالهاند بلندر، بتروح ضرباه وتروح شايلاه ومكيساه، وهو لان ما بتحبش قشر الفول. لكن احنا هنا احنا بنحبه كده، بنحب نهرسه بقى بالشوكه ساعات ما نكون عايزين هنطلع منه او حاجه عادي يعني. وان شاء الله كده ينول اعجابكم، وان شاء الله تدعمونا في قناتنا
علشان تكبر بيكم ان شاء الله، ونشوفكم في فيديو جديد بإذن الله.